ناس كتير بتفكر ان الداتا موديلنج رفاهية، بس للأسف هو يعتبر حاجة مهمة جدا في بناء قواعد البيانات او لما تيجي تعمل داشبورد في الباور بي اي او التابلو، وده يعتبر اساس لاي سيستم او داتا انفراستراكشر ناجحة. في الفيديو ده تعال اقول لكم ليه في 4 اسباب. اول سبب واهم سبب هو السكيلابيليتي او نظام التوسع. لو جيت اوسع او اكبر الداتا بتاعتي هقدر اكبرها من غير ما النظام بتاعي ينهار او يحصل مشاكل فيه في الداتا. تاني سبب وهو الداتا انتجريتي، يعني العميل ما بيبقاش له 3 اسامي مختلفة موجودين في نفس قاعدة البيانات، وده بيقول قد ايه الداتا بتحاول تعبر عن معلومات صحيحة مش مكررة او مش فيك. ثالث سبب وهو الاناليتكس، او لما تيجي تحلل البيانات ديت، لو الداتا صحيحة وبتعبر عن بيانات صحيحة مش فيك، هيبقى التحليل اسرع وهيبقى التحليل ادق وهيبقى التحليل مظبوط. رابع سبب والاخير وهو البرفورمانس او الاداء. الكويري بتاعتك بتشتغل في ثواني مش في دقايق لو الداتا بتاعتك متنظمة صح وشغالة تمام. باختصار شديد، داتا موديل كويس، سيستم مرتاح، وانت مرتاح. لو عجبك الفيديو دوت اعمل لي سبسكرايب وتابعني، وهشوفكم الفيديو اللي جاي. السلام عليكم.